السلام عليكم. بغيت اكبر عدد ديال partage لهاد la vidéo باش ما ديروش الغلط اللي انا كنت كندير واللي عاد استوعبت اشنو كنت كندير. المهم كان عندي cerises بزاف، درت la compote في Thermomix لل bébé ديالي وكلتو هاد cerises اللي غنوريكم. ايوا وزعما بقى شاط عليا، قلت شنو غندير؟ قلت غندير واحد clafoutis ديال cerises. Donc ال clafoutis غنحتاج cerise يكون مقطع بحال هكا على النص. بديت كنقطع شويه، هانتوما شوفوا باش ماشي تقولوا راه كتبان خامجه ولا شي حاجه. دابا هذه هي السوريزه، هيا شوفوها من جميع النواحي، راها جديدة ما خامجه ما حتى شي حاجه، راها مزيانه. هانتوما شوفوها كيفاش دايرة. من الزهر قال لي راسي قلبيها من الداخل. عرفتوا شنو غنلقى يا خوتي؟ لقيت الدود تيدرج. ما عرفتوش الكاميرا غتبان لكم مزيان، راه باقي حي يا عباد الله. لقيت الدود كيدرج باقي حي، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. ما عرفتش غيبان لكم. المهم ملي جيت قلت او هادي يعني راه غنلقى الدود حتى في الاخرين. ايوا راني لقيت الدود حتى في هادو. ما تيبانش في la vidéo لانه دود صغير. انا مولفه cerise كناكلو بحال هكا، كنهزو من هنا وكناكلو بفم كيكون مسدود وعاد كنلوح العصفه، وكنظن ان كلشي كياكل ال cerise بهاد الطريقة. Donc اليوم ملي احتاجيت انني نقسمو على جوج فاكتشفت ان الدود، وعرفتو شحال كليت فيه، وولدي حتى هو كلا la compote اللي صوبت ليه. اذا شبعنا دود، وكنظن انه ماشي اول مرة غادي يكون الدود في ال cerise وما نعرفش غنكون كليتو. المهم هنا راه في la vidéo ما كيبانش ليكم، ولكن راه كان الدود كيدرج. Donc انا حبست la recette، حبست هنا، قطعت غير هادشي ولا حتى داكشي الاخر صاين، وقلت هاد المرة ان شاء الله cerise يا اما غادي ندير عليه اضراب لانه دابا عفتو شي شوية، يا اما غادي نولي نقسم بحال هكا على جوج وحتى نقلب واش ما فيهاش الدود عاد ناكلها. اكبر partage.